دايما بتوتر قدام الناس وبقول كلام اهبل ومتلخبط ومش بعرف اجمع الكلام. لو انت من الناس اللي بتتوتر لما بتقف تتكلم مع حد ومش بتعرف تجمع افكارك يبقى الفيديو ده ليك. لو تلاحظ هتلاقي ان انت بتبقى متوتر قصاد الناس في حالة واحدة بس، لما بتكون واقف مع حد مهم بالنسبة لك. لكن لو انت واقف مع شخص انت مش مهتم بيه هتلاقي نفسك بتتعامل على طبيعتك، اللي يطلع منك بتقوله، بتهزر، بتضحك، بتعرف تتعامل عادي، مش بتفكر في الكلام قبل ما تقوله لانك مش عامل حساب للشخص ده وانت بتتكلم، مش مركز في كل كلمة وكل حرف، فبالتالي ده مش بيخليك متوتر. إذن اللي بيخليك متوتر قصاد الناس هو إنك بتبقى واقف مع شخص مهم بالنسبة لك، أو شخص أول مرة تقابله فمكسوف منه، أو شخص خايف تخسره فمخلي بالك قوي من معاملتك معاه وبتعامله بالمسطرة. هو ده الغلط اللي انت بتعمله وبيخليك متوتر. طب ايه الحل اللي احنا نعمله عشان ما نتوترش؟ اول حاجه لازم تعتبر ان الشخص اللي انت بتتكلم معاه ده هو بني ادم عادي جدا زي اي حد، لان طول ما انت حاطط في دماغك ان الشخص ده مهم بالنسبه لك وانك خايف تخسره يبقى التفكير ده هيفضل موترك ومش هتعرف تتعامل على طبيعتك. تاني حاجه ما تنبهرش بالشخص اللي قدامك وتقعد تخض دماغك ان انت واقف مع واحد ما حصلش، لان انبهارك بيه هيخليك متوتر اكتر. يعني لو انت واقف مع حد انت بتحبه جدا مش لازم تبقى طول الوقت من جواك عامل كده، لان ده بينعكس على تصرفاتك واللخبطه اللي انت بتبقى فيها. تالت حاجه ما تبقاش متصنع وبتعمل حاجات مش من طبيعه شخصيتك انك تعملها، لان كل ما هتكون بتحاول تطلع احسن ما عندك كل ما هتكون متوتر ومركز قوي وانت بتتعامل، ومش ده المطلوب. طب ايه الحاجات اللي هتساعدني ان انا اتعامل على طبيعتي؟ ما ترتبش افكارك وانت بتتكلم معاه. لو عايز تقول حاجه قولها، ما تقعدش تحفظ سكريبت ولا ترتب كلامك. سيب كل حاجه تطلع من قلبك زي ما هي، عشان دي اكتر حاجه هتبقى مريحاك في التعامل ومش مخلياك متوتر.